هاي كلام الله مسكي. ما تريدني. يا ترى انا ما كان نريدكي. ما تريدني. والله كان نريدك والله اقسم بالله. تريدني؟ هي. خلني ليو. ده بس تدوري. ده ما هينو. Dan kamala jiwa bineri ni. وكم ما جبتها؟ ده انت تعرفها. وكم جرتكم؟ كان جرت تكون انت تعرفها. मुबारक हो तुमको ये शादी तुम्हारी। मुबारक शादी। सदा खुश रहो तुम, दुआ है हमारी।